سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جيم بلاي بويما. اليوم غادي نشوفوا معكم لا سوري جيمر ستيل سيريز ريفال 100. السوري اللي دايره بوم في الميدان ديال الجيمين ومعروفه، وغادي نتيستيوها باش نشوفوا واش فريمون كتستحق هاد الضجه كلها ولا لا. الوغ الناس اللي متبعيني وشافوا هاد ليبيزود هذا ديال شنو شريت من كندا غادي يعرفوا بانني خديتها هادي واحد المده وخديتها ب 350 درهم. الوغ نحلو نشوفوا شنو كاين لداخل. عندنا هذا اللي منه كاش كارطونه وفيه لي انستركسيون و لا سوري ديالنا تو سامبلومون. اول حاجه لا سوري كونستركسيون ديالها سي دو بلاستيك، الكابل مبروج سي ان كابل تاعو بلاستيك عادي، فيها 6 البوطونات، 1 2 3 4 و5 و6. بالنسبه للبوطونات ديالها عجبوني كي يغيبوند دغيا فاش كتكليكي كتحس بهم سوليد، ماشي كتضربهم كيبقاو مخشيين ولا ما كتحسش بالضربه. فاش كتكليكي كتحس بانك كليكيتي و يغيبوند دغيا. بالنسبه لا فورم ديالها سي اون فورم ميديوم، تقدر تستعملها واحد يدو صغيره ولا كبيره، ولكن سي بلوس بريفيرابل اللي يدهم صغيره غادي تجيهم امبيكابل، ملي كبيره شويه تقدر تجيهم صغيره بزاف. ستون رايت هاندد ديال اليمنيه، الكوشيين ما خدامش ليهم هادي. انا عندي لوجيتيك جي 502 سبيكتروم وما حسيتش بين غروند ديفيرونس في لا بريسيزيون ديال السونسور ديالها تا هو تري بيان ما كيزقلش. غير هو اللي نصحكم به تكون عندكم من طابي مزيانه باسكو لا سوري خفيفه، وفاش كتكون على البيرو ديريكتومون كتكون كتمشي كترطا دغيا. الوغ فاش كتكون على ان طابي هاد اللعيبات هادو كيخليوها تمشي بواحد الطريقه اللي بريسيز، ما كتبقاش ترعاد ولا تزلاق ولا تكون خفيفه بزاف. بالنسبه للسكرول ديالها اوسي مزيان، ما عندك ما تسالو لي بريسي وكتحس به شاد فراسو، ماشي زعما كيلعب ولا كيبقى غادي زالق ولا كيهبط لك بدقه بدقه. اوسي لوبتيكال سونسور ديالها كيوصل حتى 4000 سي بي. هاد ستيل سيريز كيدوي بالسي بي ماشي دي بي، مي سي لا ميم شوز بحال سي بي بحال دي بي، كل واحد كيفاش كيبغي يسميها. 4000 بالنسبه لي سي لارجومون سوفيزون، ما تحتاجوش توصلوا ليها. نورمالمون الا بغيتي تقصر بين 800 1600 قاداك وفايتك الهي. حاجه وحده اللي ما عجبتنيش بزاف هو ان هذا البوطون ديال دي بي صعيب باش تبدلو وسط الماتش، لان جا شويه اللور. بحال دابا انت باش كتحط يديك هنا خاصك ترتل هنا، شتي كيفاش كتعنكش شويه، مي سي با غران شوز. كاين اللي ما غاديش يستعملوا وسط الجو، غادي يعزلوا دي بي ديالهم وغادي يقصروا به طول طون. وسي كما كتشوفوا معنا هنا عندنا هاد اللعيبه هادي اللي كتشعل بالضوء ار جي بي، تقدر تبدل اي لون ماشي ولا بدا تبقى في الليموني، وتا هاد البلاصه ديال لا مونيت كتشعل بالضوء. الوغ بالنسبه للوجيسيال ستيل سيريز كما كتشوفوا كتحلو كيعطيك هنا شنو هما لي بيريفيريك اللي عندكم. حنا عندنا الريفال 100، كليكيو عليها هنا كيعطيك لي بوطون اللي عندك، وتقدر لي بوطون تبدل ليهم. باغ اكزومبل الا كليك دير لهم دي ماكرو، باغ اكزومبل كليك على بوطون 1 باغ اكزومبل دي ماكرو، هنا كدير هنا اوفري ليديتور ماكرو. هنا تقدر دير غابيد دغيا تصاوب الماكرو، ولكن هنا اوفري ليديتور تصاوبها على حقها وطريقه. وكتقول لي بحال دابا ريك، كتقول لي فاش نكليك على ديك لاطوش غادي يدير ليا بغيتو يمشي لقدام ويدير اسباس وراك على اونطري ويدير زد وطن. دابا اون فوا غادي تكليك على اون سول توش ديال لا سوري غيدير لك كاع دي زاكسيون، ولا راحتك ياخذ حتى لو طون بين كل سكوند اللي درتي. هنا دايرين فيكس، الا درنا اريتي حتى هنا داير هنا فيكس. ما درتي كوم انغيستري ها هو كيف ما انغيسترينا غادي يدير، ولا اوكان ما غادي يكون حتى شي داير بيناتهم، غادي يصير سيبون بين بعضياتهم. فوالا حنا ديما نديرو بها افاسي انغيستري. وهاد القضيه تقدر ديرها لكلشي، وتقدر باغ اكزومبل هنا في بلاصه ماكرو تقول لي هاد لي اون توش ديال كلافي، و شي با باغ اكزومبل فاش غادي نكليكي على هادي غادي يدير لي لا توش او دي تروك بحال هكا. هادوما لي ماكرو، تقدر اي بوطون هنا تردو دير فيه الماكرو. هنا عندك سي لا ميم شوز، هنا كيجي تاعو كيعطيك باش دير لا ماكرو. هنا تقدر تعزل ليد، تقدر تعزل بحال درنا حنا كنا دايرين كولور شيفت كيبقى يبدل لي كولور. نقدر ندير فيكس، انا اللي كتعجبني هي هادي افيك ان روج فيرمي انغيستري. لا سوري ديالك كتولي في اللون الاحمر. لي سي بي بي 1 و سي بي بي 2 هما
لي بحال قلتي لي بروفيل ديال لا رابيديتي ديال الدي بي ديالك. هناك تقدر تعزل 1000 وهنا 1500 اللي بغيتي. عندك تقدر توصل حتى 4000 والمينيموم هو 250. وفاش كتكليك على البوطون ديال دي بي اس ماشي دي بي اس دي بي كيحول لك من هنا لهنا. تقدر باغ اكزومبل كنتي في ان جو اللي كيبغي بارك عليه 1000 كتخدم بهادي، بغيتي دوز لان جو اخر اللي باغي خصك بلوس دو رابيديتي كتكليك على البوطون دي بي اس كيدوز لك البروفيل تاني تو سامبلومون. فوالا هادو سي زوبسيون تاعهم باش كتقاد بهم لا سونسيبيليتي ديال الكابتور اوبتيك. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للوجيسيال ديال سي سيري. وبالنسبه ليا لا سوري سي اون بون افير بالنسبه لو بري ديالها، تستاهل اونتر 350 حتى ل 500 كاع في المغرب. الا وصلت ل 500 ولا 400 عاوتاني 500 مزيانه. 500 شويه غاليه، كتبقى اون بون افير براتيك مزيانه في الاف بي اس. الكابتور ديالها على القرص. فوالا هذا هو مون افي عليها، وما بقى لي نقول لكم سيادنا السلام عليكم.